الرسول عليه الصلاة والسلام واش قال؟ من لازم الاستغفار، من لازم الاستغفار. واش معناتها لازم؟ دائما استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، دائما صباح عشية. وين يروح؟ معليش قولها، ما راكش تصلي، ابقى استغفر، استغفر الله. شوف واش قال النبي عليه الصلاة والسلام: من لازم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا، من كل ضيق مخرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. لازم يا البنات نكثروا من الاستغفار والعبادات والطاعات في هذه ال9 أيام. إن شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. ديما نقول استغفر الله العظيم رب العرش العظيم، هكا باش ربي يديرنا من كل ضيق مخرج ويفتح علينا ويفرج علينا ويهنينا. كيما راكم تشوفوا يا البنات، بديت لكم la routine تاع اليوم directement بالكوزينه، بالبرمه. كيما تعرفون احنا الامهات اول حاجة نخمو فيها بعد ما نفطروا الوليدات هي واش راح نديروا للغدا. وانا ثاني راني كيما نتوما، des fois نخمم في الليل واش راح ندير، صافي نص الصباح راني متهنيه من واش راح ندير. des fois نخلي حتى كي يطلع النهار ونبدا نخمم واش راح ندير. هاي البارح كنت رنخت اللوبيا، كنت شاركتكم بها في الفيديو السابقه. كانوا عندي شوية كرعين كانوا ما همش مشوطين، شوطهم، ما درتش la quantité كامل، quantité كنت درتها déjà وحده من قبل. خليت هذا الزوج كرعونات هذو، الكرعين هذو درتهم هنا مع اللوبيا. انا نشتي نطيب كل حاجة وحدها، صافي اللوبيا نديرها la sauce وحدها، والكرعين ولا البوزلوف ندير له la sauce وحدها. ما نشتيش النكهة تاعو تكون مخلطه مع اللوبيا، هكا كيروح لي ال goût تاعها ما نقدرش ناكلها. وفي هذا روتين يا البنات، هذيك النهار بني كان يقرا برهومه، رحت انا وبي باش نجيبوه، اكيد ديت الصرف باه نشري حاجة في الطريق ورحت شوية retard. واش نقول لكم، كيما راكم تشوفوا لقيت الدنيا لاه، الوليدات كاملة روحوا، بقى برهومه ومع زوج وليدات ولا ثلاثه، كان تما كيما نقولوا احنا متوانس معاهم. هيا bien، قلت له heureusement ما قعدتش وحدك. والحق تاع ربي كان عطلني عبد الباري، كي شافني درت حجابي بدا يبكي عليا، قال لي ماما نجي معاك، ولو كان دي راح يزيد يهرجني ويديرونجيني في طريق، صافي نديرو تلفزيون ولا poussette وهاو مريح à l'aise. شريت لوليداتي شي اللي كتب ربي والمرواح directement للدار. واش نقول لكم، واحد السخانه هذيك النهار، واحد الاجواء، ولحد الان ما داش العطله. نهار الحد ان شاء الله راح يكون يوم الاخر، حيديروا لهم حفلة تاع نهاية السنة الدراسيه. بالتوفيق لوليداتنا كامل وربي ينجح وليدات المؤمنين كامل، سواء في ال BEM ولا cinquième ولا الباك. هنا يا البنات راح ندير صابلي تاعي للعيد، العيد الكبير ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا، وان شاء الله ربي يغفر لنا وربي يرحم الموتى وربي يشفي المرضى، اللهم امين يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا جبت البيض، جبت الزبده، جبت النكهات اللي راح نستعملهم، وما ننساش السكر glacé والفارينه والنشا واكيد الزيت يا البنات. كما قلت لكم جبت المكونات كامل حطيتهم هنا قدامي باه كي نبدا نخدم ما تتلفليش ولا نقول حاجة هذيك ناقصه ولا هذيك ناقصه. هنا راني نعت لكم في الحوايج واش حطيت قدامي كامل. كما راكم تشوفوا غير الزيت برك مازال ما حطيتهاش. الكيله هذه تاع علبة تاع لابال هي نفسها اللي راح نبقى نكيل بها، وتكون ثاني جبتيها من قبل من الفريجيدار هي والبيض تاعك. هنايا بما انه وجد الغداء وكان وقت على الغداء سربيت لهم باه يتغداو، وجيت هنايا بديت في الصابلي تاعي. كما راكم تشوفوا ال pâte هذه تاع لابال كيلت بها الزيت ماهيش مملوءه، كيلت بها سكر glacé ماهوش مملوء، كيلت بها نشا ماهوش مملوء، واكيد الزيت ثاني، وخلط كل شيء مع بعضه. هنايا البنات تقدروا ديروا النكهة تاع la vanille ولا ما ديروا والو. انا الصابلي تاعي نستعمل فيه السكر glacé، ما نستعملش السكر cristallisé، هكا باش تجيني la pâte تاعي lisse وتكون مليحة. في المرحلة هذه يا حبيبتي نديروا كيله تاع نشا ونص كيله فرينه و paquet خميره تاع الحلويات، sachet هذيك وحده، هذا ما كان. نخلط الخليط كامل مع بعضه يولي لي على شكل كريمه، نقسمه على ثلاث اجزاء. يعني انايا درت ثلاثة تاع les goûts، انت راكي حره، بغيتي ديري goût واحد، بغيتي ديري زوج اذواق، ولا بغيتي ديري اكثر على حسب الاذواق اللي عندك. هاد ال quantité اللي راكم تشوفوا فيها قدامكم يا البنات، صدقوني والله العظيم غير تخرج لي اكثر من 100 حبه، وثاني صافي doubler حبه فوق اختها. من ورا ما تغدى وليداتي وكملت الكاطو تاعي حطيته في الفريجيدار، كانت العين كاينه، قلت خليني نسيق الكوزينة ومن بعد نروح نروبوزي، وفعلا كنت سيقتها، جات العين واش نقول لكم انفحت ليها، ما عندي ما نقول لكم. العين كاينه. كاينه قلت خلي عقبت شوية ال faïence هكا على les côtés كامل. كاين وين صورت لكم عفوا، وكاين وين ما صورتش. كيما ديما نقول لكم وكيما تعرفوا التصوير ديما يا البنات والله العظيم غير يدي وقت كبير. خبروني عليكم واش راكم، واش حوالكم، كاش جديد، كاش عياد، جبتوا خرفانكم ولا مازال، درتوا les gâteaux ولا مازال. انا اختكم هذا ما درت ومازال même pas ما طيبتو ما فينيتو ما والو. كان طرأ لي ظرف، كنت رحت لدارنا، ودوك نشارك معكم بعض اللقطات والفيديو الجاي ان شاء الله روتين في دارنا مع امي. كنت شاركتكم بعض المقتطفات هايلين. رحت لقيت في دارنا البوزلوف، والله غير جبت لهم اجواء تاع العيد. خلي ما نحرق لكمش الفيديو الجاي ان شاء الله وتشوفوه. ما ننساش هنايا نقدم لكم تحية لكم كامل متتبعاتي، نقول لكم جزاكم الله كل خير عني، احبكم في الله والله على ما اقول شهيد. شكرا كثيرا على les commentaires تاعكم اللي طلعوا ال moral واللي ردوا الروح، بارك الله فيكم. وكما قلت لكم نحبكم ونموت عليكم. ولا راهي تفرج في الفيديو وصلت معايا لهاد اللقطات ونسات ما دارتليش ال j'aime ولا ال commentaire، نقول لك هيا صاحبتي ديري لي j'aime وديري لي commentaire ولا زوج ولا ثلاثة هكا باش تطلع لي نسبه المشاهدة واليوتيوب يقترح روتيناتي. كما راكم تشوفوا وليداتي ما قيلوا ما والو، كي شافوا الماء حتى هما تحمسوا وجاو يعاونوني. واش نقول لكم يا البنات، اتقابضوا شكون اللي يدير ال frottoir شكون اللي يدير المصلحة. شوفوا هنا راهم يتناقشوا، كل واحد يقول لي انا اللي ندير frottoir، ماتوا على ال frottoir. وانا عندي les frottoirs الحق تاع ربي بالزايد، بصح كان عندي manche ما نعرف وين تخبى، قلت لهم غير ديروا برك شوية انا reposer ومن بعد رجعوا لي خلوني نكمل انايا. كما راكم تشوفوا ما همش عاجبهم الحال خلاص. ابراهيم بغى ال frottoir، بيبيش قالوا ال frottoir تاعي، واو فاشوا بعضاهم. شفت معاهم وليت قلت لهم هاتوا لي ال frottoir وهاتوا المصلحة، شيحوا رجليكم وروحوا عند باباكم خليوني نكمل الشغل تاعي. راح الحال قلت reposer شوية ومن بعد ندير فنيجيلي تاع القهوة ونقعد à l'aise. كيما راكم تشوفوا هنايا نحيت لهم ال frottoir والمصلحة، راحوا عند باباهم دار لهم comique وقعدوا معاه à l'aise، اللي قيل قيل واللي ما قيلش هاو قاعد يتفرج معاه. جبت الماء تاعي هذاك مليح بال frottoir، ومن بعد جبت النشافه تاعي شيحت، خرجت الدنيا واش نقول لكم نظيفة، تبردت الحالة. على بالك هاد الايامات شوية سخانه يا البنات، مش كيما الايامات اللي فاتوا كان شوية برود، كانوا شوية مطر. الايامات هذو واحد الضغط ما عندي ما نقول لكم. بصح كي رحت لدارنا au contraire كي عاد rez-de-chaussée واش نقول لكم، خاصة البيت اللي نقعدوا فيها باردة ما عندي ما نقول لكم. روحت شوية مريضه والحمد لله على كل حال، زكت النفس وخلاص. من ورا ما كملت السياق تاع الكوزينة نقول لكم رحت الساعة 6 فيت، من وراها جيت انا عمرت ال presse تاعي تاع القهوة كيما راكم تشوفوا. ومن بعد اذن العصر رحت توضيت يا البنات، صليت صلاتي باه شعلت على القهوة تاعي، كنت مازال ما شعلتش عليها حتى صليت صلاتي ومن بعد شعلت عليها. وكيما تعرفوني ووالفتوا بيا انا من عشاق القهوة. شوفوا نقول لكم نشربها الصباح والعشيه وتبالي وكانه ما شربتهاش، هي اللي تطلع لي ال moral، وكي نشربها نقول لكم الصح يتحلوا عينيا ونخدم لك واش بغيتي. ومامتي يا صاحبتي بما انه رانا في عطله نهار طوال وليدات ماهمش يقراو، ديما ديري قهوة العصر ما تتخلفيش عليها نهائيا. نقول لك عندها واحد le goût واحد le charme. انا درك راني كبيرة والكبير ربي سبحانه، ورانا بوليداتنا صدقوني يا صحاباتي غير نشفى كيفاه كنا نتلموا على قهوة العصر، كيفاه كانوا خواتاتي بسلامتهم يديروا سميولي السفنج القريوش المقرقشات. شوفوا 3 شهور عطلة تاع الصيف والله العظيم كل عشية يديروا خواتاتي حاجة نتقهووا بها لقهوة العصر. des fois يديروا صبيعات العروس هذوك ولا تميرات، des fois يديروا les donuts هذوك الصغار. من بكري كانوا les recettes هذوك كاينين، كنا ديما نديروا حاجة حلوة نتلموا عليها في قهوة العصر. تبقى كيما ديما نقول لكم هذيك اللمة تبقى souvenir في المخيلة وفي la mémoire تاع الطفل ولا تاع الطفلة، يكبر على هذيك الروح تاع الجملة، يبغي ديما تكون اللمة تاع الدار، يكبر ديما على الحنانة. وان شاء الله ربي يعطينا الجهد والقوة نقوموا بوليداتنا كما كانوا قايمين بينا الاهل تاعنا. في العشاء البنات كنت درت شوية تاع les frites، شوية شكشوكه، كانوا عندي جنيحات ثاني حمرتهم بالماء البارد اكيد ضروري، الهريسه مع الفريت ولا بد، ال dessert شي اللي كتب ربي واللهم لك الحمد. خاطر اللوبيا كانت جات قيس قيس ما كثرتش، خفت الحق تاع ربي ما تتكلش، بصح والله ما بقات منها حاجة. كيما تعرفوا ابا هيثم يموت عليها بالزيت زيتونه والهريسه، واش نقول لكم ضربوا منها حتى قالوا fixe. والله ما نشتيها اللوبيا نقول لكم الصح. المهم كان هذاك هو غدايا وكان هذا هو عشانا، شهيتكم في الجنة واللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. الغدوه من ذاك يا البنات كنت وجدت حويجاتي راح اروح لدارنا. كيما راكم تشوفوا ديت لهم الكيران تاعهم اللي يشربوا فيهم الحليب، خاطر ما عندهاش بزاف تاع البلاستيك، عندها غير تاع الزجاج. كان شوية قشيوشات مبلولين même هما ديتهم. اكرمكم الله الحفاظات وال lingettes. بتليله هذا مكان، خاطر ما كيما كنتو تشوفوا وجدت الصابلي تاعي، خفت لا يفسد لي بتليله والغدوه هذيك روحت. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، بقاو على خير، احبكم في الله.